أشهد أن محمد رسول الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. تباركت ربنا وتعاليت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما أعطيت، ولك الشكر على ما مننت به وأوليت. نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت بقوم فتنة أن توفنا غير مفتونين، ونسألك حبك، ونسألك حبك وحب من يحبك، وحب عمل يقربنا إليك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالصلاة والصيام، ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة، إلى طريقك هديتنا وآخيت بين قلوبنا، ومن كل ما سألناك أعطيتنا،
فلك الحمد كثيرا كما تكرم كثيرا ولك الشكر كثيرا كما تهب كثيرا لا إله إلا الله رب الأرباب ومسبب الأسباب ومنزل الكتاب وجامع الناس ليوم الحساب سبحان العزيز الوهاب سبحان الغفور التواب لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاءك نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك يا أكرم الأكرمين اللهم زيننا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وزدنا به من النعم وادفع عنا به النقم يا أكرم الأكرمين اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وعلى الصراط نورا ويوم القيامة شفيعا وسائقنا إلى جناتك جنات النعيم اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم
اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين وعند القيامة من الآمنين. اللهم انقلهم من ضيق اللحود ومراتع الدود إلى جناتك جنات الخلود في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب يا غفور يا ودود. وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت التراب وحدنا اللهم كن معنا يوم مفارقة الأحباب اللهم كن معنا يوم يتخلى عنا الأهل والأقارب والأولاد اللهم كن معنا يوم نوضع في التراب اللهم كن معنا يوم البعث والقيامة والحساب. اللهم إنا نسألك اللهم يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا باسط اليدين بالرحمة اللهم توفنا وأنت راض عنا غير غضبان اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله اللهم أحينا عليها اللهم ثبتنا عليها اللهم أمتنا عليها اللهم يا أكرم الأكرمين اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وخير أعمالنا خواتيمها يا أكرم الأكرمين اللهم اجعلنا عند الموت والقيامة من الآمنين ولا تجعلنا من رحمتك من القانطين ولا من عفوك من الآيسين ولا تجعلنا في هذه الليلة من المطرودين إلهنا وربنا ومولانا إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقامت القيامة بأهوالها بأي قدم نقف بين يديك وبأي عين ننظر إليك
وبأي لسان نعتذر إليك، وبأي لسان نعتذر إليك. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا من على العرش استوى، يا من خلق فسوى وقدر فهدى وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى، يا من أضحك وأبكى وأمات وأحيا وأسعد وأشقى وأوجد وأبلى ورفع وخفض ورفع وخفض وأعز وأذل وأعز وأذل وأعطى ومنع وأعطى ومنع، يا من شق البحار وأجرى الأنهار وكور النهار على الليل وكور الليل على النهار، يا من هدى من الضلال وأنقذ من الجهالة وأنار الأبصار وأحيا الضمائر والأفكار، إلهنا ما طابت الدنيا إلا بذكرك ومعرفتك، ما طابت الدنيا إلا بذكرك ومعرفتك، ولا الآخرة إلا بقربك ورؤيتك، ولا الآخرة إلا بقربك ورؤيتك، كل فرح بغيرك زائل، كل فرح بسواك زائل، وكل شغل بسواك باطل. يا حبيب التائبين، يا حبيب التائبين، يا سرور العابدين، يا قرة أعين العارفين، يا أنيس المنفردين، يا حرز اللاجئين، يا حرز اللاجئين. إلهنا إلهنا قبلت الوفاء من السحرة حين ذكروك مرة، قبلت الوفاء من السحرة حين ذكروك مرة وسجدوا لك سجدة، ونحن لم نزل مقرين بربوبيتك معترفين بوحدانيتك، لم نسجد قط إلا بين يديك، لم نسجد قط إلا بين يديك،
ولم نرفع حوائجنا إلا إليك، ببابك وقفنا، ببابك وقفنا، وبرجائك تعلقنا، وبرجائك تعلقنا، وبذنوبنا اعترفنا، وبتقصيرنا اعترفنا. يا أكرم يا أكرم الأكرمين، إلهنا وقفنا بين يديك رجالا ونساء، وقفنا بين يديك رجالا ونساء، وشيبا وشبانا، وكبارا وصغارا، أجمعنا على سؤلك سؤالا واحدا، ورجاء واحدا، ودعاء واحدا. اللهم يا ربنا أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم باعد بيننا وبين النار كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم باعد بيننا وبين النار أمدا بعيدا. اللهم إنا نعوذ بك من نار لها 70,000 ذراع، مع كل ذراع 70,000 ملك. يا أكرم من دعي، يا أكرم من دعي، يا أكرم من دعي. سبحانك تسمع كلامنا، سبحانك تسمع كلامنا، وترى مكاننا، وتعرف سرنا وجهرنا، ولا يخفى عليك شيء من أمرنا. يا من إليه يلجأ التائبون، يا من إليه يلجأ المقصرون، يا من إليه يلجأ المذنبون. يا رحيم ارحمنا، يا غفور اغفر لنا، يا كريم أكرمنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا ودود، يا ودود، يا حليم، يا كريم، يا رحيم، يا لطيف، يا خبير، يا سميع، يا بصير، يا عليم، يا حسيب، يا حسيب، يا جليل، يا مقيت، يا محيي، يا مميت، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، يا صمد يا صمد، يا علي يا كبير، يا حافظ يا حافظ، يا رافع يا خافض، يا رازق يا رازق، يا فتاح يا رزاق،
الرزاق يا قهار يا جبار يا غفار يا غفور يا صبور يا شكور يا شكور يا شكور يا أكرم الأكرمين. اللهم من المقبول منا فنهني من المقبول منا فنهني ومن المطرود منا فنعزي. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وقيامنا. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وقيامنا ودعاءنا وتوبتنا وتوبتنا وتبتلنا وركوعنا وسجودنا ودمعنا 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 يا أكرم الأكرمين. اللهم أصلح أحوال أمة محمد في كل مكان. اللهم أصلح أحوال أمة محمد في كل مكان. اللهم نشكو إليك ضعفنا وقلة حيلتنا. اللهم يا قوي يا عزيز. اللهم سفكت الدماء ولم يرحم الشيوخ والأطفال والنساء، فرحمة من عندك تغنينا وتغنيهم عن رحمة من سواك. اللهم فرج كرب المكروبين من المسلمين في كل مكان. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين في كل مكان. اللهم ارحمهم. اللهم تقبل شهداءهم. اللهم كن معهم وانصرهم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم سدد رميتهم. اللهم وحد صفوفهم. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم يا أرحم الراحمين كن معهم ولا تكن عليهم يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.